هاي، شحال من واحدة منكم قالت لي: سعاد، تهضري بزاف لغات، ما شاء الله، الله يبارك، mais شحال من لغة تهضري؟ تما اليوم جيت نوريكم كاع اللغات اللي نهضرهم. قولوا ما شاء الله. لغتي الاولى هي اللغة الام، اللغة العربية التي تعلمتها في المدرسه. Hablo español، hola، qué tal، arriba arriba، Speedy Gonzalez. Et je parle aussi français parce que je regardais les Marseillais et ma mère est fan de Charles Aznavour. Merhaba، nasılsın، evet، yok، ben سعاد، günaydın، جميلة، شو عم تعملي هون؟ واللي حاسبيني زدت في اسطنبول راكم غالطين، غير تعلمتها. وبيتكلم also لبناني، اه يا لبنان، لانه راغب علامة ال cousin تبع ماما من بعيد. And I speak English. Where's Ryan؟ Ryan's in the kitchen. Mom، stop. نزيدو نهضر ونهضر بالدارجة تاعنا لانه زدت في الجزائر وكبرت في الجزائر، surtout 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 اللهجة تاع الغرب حلوه. نسيت لغتي المفضله: تيكوبوني، اونيتشيوا، تاكاروا، كنتشي، ابت ابت، اها اها، italiano، grazie mille، italiano بلا ما نقول لكم عليه. تعشق في ذاك l'acteur الطلياني ميشيل مورون. Fermato bocca، فتحتني. Oui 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 oui. اغنيتي المفضلة هذه اللي تعلمت على جالها ال italiano. And that's it، كملت polyglot check. ان شاء الله نتعلم بزاف لغات، ما تضربونيش بعين. نقولوا ما شاء الله. こんにちは.